اللهم اجعل أمي سيدة من سيدات أهل الجنة. اللهم اجعل الحوض موردا لها، والرسول شافعا لها، واجعل ظلك ظلا لها، والولدان المخلدون خدما لها، السندس لباسا لها، والقصور سكنا. اهلين بكم حبوباتي، وش حوالكم؟ لاباس عليكم؟ صحتكم بخير؟ الحمد لله يا ربي. اليوم حبيت نبدا la vidéo تاعي بالدعاء لماما، ربي يرحمها ويجعلها من اهل الجنة ويرحم جميع موتى المسلمين يا رب العالمين. كما قاعدين تشوفوا، اليوم جبت لكم بطاطا كوشة تجي معسله وبنينه كالعسل. تبعوا معايا la recette. هنا عندي بطاطا قشرتها وغسلتها، درتها des rondelles. عندي قطع تاع الدجاج تحبوا نتوما. عندي كعبه طماطم مقطعه كما قاعدين تشوفوا في la vidéo، كعبه بصل، كعبه فلفل، les épices وشوية زيتون. هنا نجيب ال récipient تاعنا، نحطو كاس حليب. دوك تستغربوا تقولوا كاس حليب في البطاطا كوشة، بصح هي تجي كي العسل. كاس حليب، ربع كاس زيت، هنا ملح، فلفل اكحل، راس الحانوت، كركم وزنجبيل. وانا عندي مكعب مرق دجاج، تحبوا تستغناو عليه استغناو. هنا عندي مغرفه صغيرة طماطم concentrée، وعندي شوية توم. نخلطهم مليح بال fouet. هنا كنت نحيت شوية في الغامكه تاعي باه كي يطيب شوية ندهن من فوق الدجاج تاعي. هنا نحط البطاطا في la marinade، نخلطها شوية باه تتشرب لي les épices. وهنا نزيد فوق منها الدجاج، قطعة الدجاج. ديروا كما تحبوا نتوما، سوا la quantité ولا كما تحبوا، بالصدر، بالفخوضه، واش تحبوا نتوما. هنا ابقى شوية في ال récipient تاعي les épices، تتبيله تاع les épices. نديرو فيها البصل كما قاعدين تشوفوا في la vidéo، ونزيدو نديرو طماطم، نديروها شوية ب les épices كما قاعدين تشوفوا. نحطوهم فوق الوحدة، فوق البطاطا تاعنا والدجاج وبصل وفلفل. هنا كان عندي شوية زيتون اخضر، درت فيها شوية زيتون اخضر. اللي ما عندكمش مش محتم زيتون، انا درته اختياري. هنا نديرو papier cuisson تاعنا ونزيدو نغلفوها بال papier aluminium، نحطوها طيب. هنا كما قاعدين تشوفوا، البطاطا تاعي طابت لي زبدة والدجاج كيف كيف. نحكم la marinade اللي قعدت شوية ندهنها، اللي خليتها بقيله ندهنها شوية فوق الدجاج تاعنا به يعطيونا ديك الاحمرار والقرمشه كي نحمروهم الفوق. ندهنو مليح كامل الدجاج تاعنا كما قاعدين تشوفوا، وندخلها تتحمر. كي يتحمر، هنا بعد ما طابت لي البطاطا تاعي، شوفوا لي زي ما جات فيها la sauce تاعها، ما جاتش ناشفة. البطاطا طابت الزبدة. شوفوا لي هنا، اللي ما يحبش يحط كيما بطاطا وفوق منها طماطم، وواحد يخلط كلش مع بعضه ويحط ضربه واحدة. هنا البنات، بركة كي درت ال plat تاعي الصغير ما كفانيش، وليت بدلت البطاطا تاعي في ال plat الكبير parce que درت انايا quantité شوية. هنا شوفوا لي البطاطا تاعي كيفاه طايبه، الزبدة، ال bouillon تاعها معسل. هنا البطاطا تاعي رافقتها بكسرة الخسيس. نتمنى من كل قلبي تجربوها وتخليوا لي رايكم في التعليقات، فضلا وليس امرا. مع السلامه.